لهجة أهل الأندلس. الله، إنك إذا ذكرت الأندلس فإنك تذكر الفردوس المفقود، هذه البلاد التي بكى عليها كثير من الشعراء. إني تذكرت والذكرى مؤرقة، مجدا تليدا بأيدينا أضعناه. يا الله، المعروف أن أهل الأندلس كانوا يتكلمون اللغة العربية الفصحى، لكن يتخللها بعض الإمالة. مثال أهل غرناطة كانوا يبدلون حرف القاف إلى كاف، مثال كلمة حق يقولون لها حك. وكانوا أيضا في بعض الكلمات يقلبون حرف الألف إلى ياء، مثال كلمة باب يقولون بيب. وأيضا من جماليات لهجة أهل الأندلس كانوا يضيفون على أواخر بعض الأسماء واو نون للتفخيم والتعظيم، مثال خالد خلدون، زيد زيدون. وأخيرا أحبكم في الله، حب عظيم، واكتبوا لي إيش تبغون تعرفون عن تاريخ الأندلس.